يا حاج امسك ال 200 جنيه دي. شام طيبين. ندي كام للي بعدك؟ نعم. ندي كام للي بعدك؟ اللي بعدك اديله كام؟ اديله كام؟ بقول لك ايه؟ انت خدت 200 جنيه، ادي كام للي بعدك؟ مش عارف ازيك بقى. اديله كام؟ اديله 200 ولا اكتر؟ خلاص ادينا زي اديله زيك؟ اللي بعدك؟ ماشي. شام طيبين. اديله 200. الف سلام يا ريس خد ال 200 جنيه دي، ادي كام للي بعدك؟ ادي كام للي بعدك؟ اي حاجه. اديله كام؟ اديله زي 200. ماشي اوكي. ال 200 جنيه دي بتاعتك، ادي كام للي بعدك؟ ماشي. ادي كام للي بعدك؟ اقول 400 ورا. 400؟ 400؟ اديله 400؟ يا ورا اقول لك 400. يا عم قول انت. زي ما تديله. 400؟ لما ترضى على نفسك. اديله 400 ولا لا؟ ترضى على نفسك. اديله كام يا حاج؟ انت خدت 200، اديله 200 ولا 400؟ زي ما تديله 200. 200؟ ها؟ ايوه. ماشي ال 200 جنيه دي بتاعتك، ادي كام؟